أورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبه. شكرا لكم على اختيار قناة الحوار التونسي. موعد جديد مع اي تيك نحكي فيه كالعادة التكنولوجيا. تحياتي لكم الناس الكل. شنو يتحرك في اخبار التكنولوجيا؟ تيك نيوز. اورانج سامر تشالنج وصل لدرجه كبيره من النضج بحيث انه اصبح ليفينمون انكونتورنابل نتاع اورانج تونس للانوفاسيون والتشجيع على الانوفاسيون. الدوره الثامنه من اورانج سامر تشالنج باحت لنا باسرارها في وسط الجمعه هذه. 5 شركات ناشئه، دي فيتورز انجينيور، دي ديفلوبور ودي ديزاينر جرافيك جمعتهم طيله 3 اشهر اللي تعدات اورانج ديفلوبر سنتر والفاب لاب سوليدير جون سيونس دو تونس. 5 ستارت اب، 5 ايدي، 5 بروجي انوفون وسط حماس كبير حكاو وقدموا افكارهم ولي بروتوتيب نتاعهم. Aujourd'hui, nous organisions la finale de l'Orange Summer Challenge. C'est la 8e année que nous l'organisons. C'est une compétition pour les étudiants tunisiens dans les écoles ou dans les universités. C'est une compétition technique et Startup Act oblige. Nous avions décidé que cette édition serait l'édition des startups. Nous avons invité les étudiants à présenter des projets plus dans un format entrepreneurial, des projets de futures sociétés, à créer des prototypes et à montrer quelle valeur ces prototypes pouvaient permettre de créer pour la société et ensuite pour permettre éventuellement de créer des sociétés autour de la commercialisation et la réalisation de ces idées. Nous avons eu beaucoup de projets cet été. Nous avons vu les 5 finalistes ce soir, tous très valeureux, et le vainqueur, c'est un projet qui s'appelle Try Bionic. C'est un projet qui propose des prothèses à des prix accessibles pour des personnes qui malheureusement ont dû subir l'amputation d'un membre. في الاخر يلزم يكون فما ان بروجي رابح متحصل على المرتبه الاولى. البروجي الرابح في اورانج سامر تشالنج 2018 هو تراي بايونيك. احنا اليوم ربحنا في اورانج سامر تشالنج 2018 على فكره المشروع تراي بايونيك اللي هي تتمثل في اطراف صناعيه اترافير مصنوعه من الامبريسيون 3 دي. وعاونونا بالكدا اورانج وليكيب اللي عاونونا في وسط ال3 شهور هذوما اترافير اون ابليكاسيون موبيل اللي يجم يتحكم المستعمل نتاع البروتيز، يجم يستعمل البروتيز نتاعو اترافير الابليكاسيون موبيل بخلاف الكابتور. صعيب ياسر باش نقولوا انه بروجي واحد رابح، لانه وقت نشوفوا الافكار هذم الكاليتي نتاعهم وتنوعهم وقداش مليانين بالانوفاسيون اكيد باش نقولوا انه لي 5 بروجي يستحقوا باش يربحوا. جينا 3e بلاس في اورانج سامر تشالنج. البروجي نتاعنا يتمثل في سوليسيون موبيل للثيرابوت وليزاديكتولوج. البوت نتاع الابليكاسيون هذيا توفر ثيرابي للي باسيون اللي عندهم اديكسيون للزتله مثلا. لوجيمون هو اوتي دو جيستيون كليونتيل يعاون لي زاجون ايموبيلي باش يخدموا بطريقه بروفيسيونيل. جيت شاركت في 2018 مع اورانج ديفلوبر سنتر. كانت اكسبيريونس ياسر تحفون على الاخر. تعلمت برشا حاجات مش كيما لي ستاج تيبيك اللي كيما يعملوهم الناس الكل تمشي لشركه يعطوك اون تاج تخدمها وبعد تمشي على روحك. لهنا تجي تعمل اكسبيريونس بروفيسيونيل ومش تخدم على برودوي مش يهبط مش يكون موجود نتاع ستارت اب. تعمل دي فورماسيون على السوفت سكيلز اللي مش ديما تعملها. يمكن الروبورتاج نتاعنا اليوم حكى على المرحله الاخيره من اورانج سامر تشالنج 2018. المره هذه تنجموا تكتشفوا اكثر كيفاش انطلقت التجربه مع اورانج سامر تشالنج على موقع البورصه.com اللي خصص اون سيري دو روبورتاج دو 5 ابيزود لمتابعه اورانج سامر تشالنج. بورصه انت بارتنير نتاع اورانج سامر تشالنج. دونك اون سويفي تبعنا لي ستارت اب اي لي ستاجير شهرين ونص الصيف هذا. تبعناهم من الاول ملي ils ont été sélectionnés par Orange pour suivre l'Orange معناتها سامر تشالنج. دونك تبعنا لي ستاجير لي 19 ستاجير اللي جاو سي جينيرالمون دي étudiants دونك خارجين من الفاك اللي qui n'ont aucune expérience professionnelle. تبعنا ليفوليسيون تاعهم. Ce qui est impressionnant aujourd'hui c'est que العباد اللي دخلوا في الديبي اول الصيف في l'Orange Developer Center والعباد اللي شفناهم اليوم يفتشيو كي بريزونتي لو بروجي on dirait deux personnes زوز عباد معناتها كومبليتمون ديفيرون. تعلموا الكونفيونس ان سوا. زادتهم اورانج معناتها l'expérience et leur a montré comment pitcher, développer leur projet.
et aussi comment optimiser et donner de la valeur ajoutée à leur projet. البرشا من الناس اورانج سامر تشالنج 2018 هي نهاية التجربة، لكن للمشاركين والأورانج تونس هي بداية المرحلة الثانية. متابعة، تشجيع، نتوركينج، دعم. أورانج تونس حطت على عاتقها مهمة من سنوات، تشجيع الأفكار ودعمهم من ليتاب امبريونير للولادة متاع الفكرة حتى لين تولي مشروع يقف على ساقيه، يعمل خطوته الأولى ومن بعد يشد ثنيته. بين الفن والتكنولوجيا هكا كان الموعد مع 3D Africa Talent في التكنو بارك الغزالة، ان ايفينمون يخص كل الملاعين بال3D وكل ما عنده علاقة بال3D والار جرافيك في تونس، لكن ايضا في افريقيا، بما انه الايفينمون هذا ركز على البعد الافريقي. لوبجيكتيف نتاعو دونك ديجا في الانتيتولي في اسم ليفينمون اللي هما 3D لافريك اي لي تالون، معناتها هو عنده لوبجيكتيف باش يلم الطاقات والمولعين بالمجال هذايا اوكي في افريقيا الكل. وعلاش يقول القايل هي سي لا بروميير ايديسيون هذه، ما علاش احنا ديريكتومون افريقيا، هي لا بروميير ايديسيون في الكونسيبت افريكان، ما هي ماهيش لا بروميير ايديسيون في ان ايفينمون دو سو جونغ، خاطر احنا تونس كان لنا الشرف والاولويه اللي احنا من 99 لانسينا لا بروميير ايكول دو 3D في الافريك فرانكوفون من 99 وخدمنا لو بروميير فيستيفال دو لا 3D دونك مدة 12 عام، معناتها 12 ايديسيون خدمنا لو فيستيفال لو فان. دونك هذه عطاتنا حقية، عطاتنا ليجيتيميتي وأسبقية باش احنا اليوم نخمو في ان كونسيبت بلو ديفلوبي بلو ماتور اللي هو سي لو كونسيبت 3D Africa Talent والافريك. 3D Africa Talent ان ايفينمون من تنظيم دي جي ارت ليفينج لاب. الموعد كان فرصه للي بروفيسيونيل والمولعين بال3D والار جرافيك كيف ما قلنا، للكبار والصغار، وعلى امتداد نهارين فرصه ايضا للقاء مع المختصين في المجال هذايا. حبينا بالمناسبه هذه نحيوا لا بيرسيفيرونس تاع لاسوسياسيون كرياتيك اللي يعملوا انفستيسمون في دي دومين تري انتريسون للمستقبل البلاد، وخاصه انه دي دومين يشتركوا فيه التلامذه والطلبه معناها الاختصاصيين، وهذا دومين مستقبل. واحنا بالمناسبه هذا حابين نحيوهم، حبينا نجوا نفتتحوا الفيستيفال هذا، لانه هذايا بالفعل استثمار في المستقبل، استثمار في الاقتصاد الرقمي، استثمار في العلم، واستثمار في مستقبل تونس. On participe aujourd'hui dans cet événement pour pousser la communauté ونزيدوا نعاودوا نتلموا après 12 éditions de FAN festival des arts numériques اللي عملناه قبل. دونك عملنا une petite réflexion، رجعنا من اول وجديد pour entamer une nouvelle course vers l'Afrique. Donc c'est très important pour nous انه احنا on élargit le spectre نتاع الخدمه نتاعنا ونمشيو لاكثر عباد ونمشيو لاكثر كونتينون، واهل مكه ادرى بشعابها، دونك احنا افريكان نمشيو لافريك قبل غيره. دونك dans ce cadre مشينا في un festival اللي سميناه 3D Africa Talent. هو c'est un festival dédié le contenu création de contenu digital pour les jeux vidéo, pour l'archivisme, للسينما d'animation, للproduct design، حاجات اللي vraiment معناتها ils ont plus ou moins séparé les communautés. donc كل واحد في الكوان تاعو حاولنا نتلموا الناس الكل à travers cet événement. نهارين من زمان مع 3D Africa Talent تنوع فيهم البرنامج والحضور، حضور كبير للسيكتور بوبليك اللي ناقش كيفية الاستفادة من الخبرات والتكنولوجيات هذه. الوليدات كانوا حاضرين من جميع الأعمار، قدموا أعمالهم وأنشطتهم فيما يخص خدمة الدي جي ارت ليفينج لاب. رينا أولاد صغار، رينا دي ليسيان، ورينا حتى دي بروجي خدموا عليها دي ستارت اب. النهار الثاني كان أكثر تكنيك مع دي ورك شوب، صار فيهم البارتاج دو كونيسانس، فيهم صار الكلام على آخر لي توندونس بالنسبة للجيمنج، ال3 دي، ال2 دي، وحتى سكولتور ديجيتال. وفي النهاية كان الرونديفو مع 3D Africa Awards. الموعد هذايا هام جدا في الايفينمون هذايا، علاش؟ على خاطر هي بداية لمرحلة كبيرة باش يتم التركيز فيها على الأعمال متاع الفنانين والديزاينرز الأفارقة. في المستقبل باش يكون تركيز أكبر. في دورة السنة من 3D Africa Talent شاركوا 3 بلدان إفريقية فقط. المستقبل يقول لنا إنه الايفينمون هذايا باش يرجع مع عدد أكبر من الدول وعدد أكبر من التمثيليات والفنانين الأفارقة اللي باش يكونوا حاضرين في الايفينمون هذايا. 3D Africa Talent دورة أولى تخبي برشا مفاجآت لدورات قادمة.
تطور استعمال الكاميرا في السمارت فون ماشي ويزيد يقدم. في الوقت اللي الدوبل كاميرا أصبحت تقريبا ان كلاسيك، 2018 قدم لنا أولى التجارب نتاع لي سمارت فون اتريبل كاميرا مع ظهور البي 20 نتاع هواوي أو الA7 2019 اللي أعلنت عليه شركة سامسونج. الشركة هذه مازالت تخبي في المفاجآت. في وسط الجمعة خرجت معطيات دقيقة جدا على الA9 2019 مع عند الشركة الكورية، واللي من المنتظر أنه يكون فيه 4 كاميرا، واحدة 24 ميجا بكسل مع اوفرتور f1.7 وستابيليزاتور اوبتيك، واحدة 5 ميجا بكسل مع كابتور دو بروفوندور واوفرتور f2.2، والثالثة 8 ميجا بكسل مع اوبجيكتيف ا جراند انجل والاوفرتور نتاعو f2.4، والرابعة 10 ميجا بكسل مع زوم اوبتيك 2 فوا واوفرتور f2.4. التجربة هذه يمكن ياسر ما تقف مع شركة سامسونج، بما انه معطيات اخرى تأكد انه السمارت فون اللي فيه 4 كاميرا باش يكون واحد ما بين لي فيرسيون اللي باش يكونوا حاضرين في الجالكسي S10 في 2019. التجربة مع لي كاميرا مازالت تتطور اكثر واكثر، بما اننا نعرفوا من قبل انه شركة HMD جلوبال قاعدة تستي في الكوليس نتاعها تليفون من تليفونات نوكيا باش يكون اسمه نوكيا 9 بيور فيو وفيه 5 كاميرا في الظهر. جوجل اسيستنت يبدل اللوك نتاعو. الاسيستون بيرسونيل نتاع جوجل يتطور من حيث لي فيزوال، لكن حتى من حيث لي كوموند اللي زوتي جدد اللي بداو يظهروا فيه. الفيرسيون جديده نتاع جوجل اسيستنت تاخذ برشا انسبيراسيون من لاباريسيون نتاعها على سمارت ديسبلاي. هكا ليزوتيليزاتور نتاع جوجل اسيستنت باش يوليو يعملوا الكونترول نتاع الاسيستون نتاعهم بالصوت وباللمس. الميزاجور نتاع جوجل اسيستنت خرجت وقاعده تمشي بشويه بشويه في مختلف أنحاء العالم. فيسبوك لايت الفيرسيون أليجي نتاع الابليكاسيون موبيل نتاع فيسبوك، واللي ظهرت من 2015 على السمارت فون اندرويد، واللي كانت موجهه للاسواق الناميه، واللي من بعد زاد تم فتحها للاسواق المتطوره، خرجت مؤخرا على iOS. بصفه رسميه الناس اللي عندهم لي زايفون باش يوليو يستعملوا الفيرسيون هذه، اون فيرسيون خفيفه من حيث التاي ومن حيث حتى الاستعمالات. لحد الان بلد واحد خرجت فيه الفيرسيون هذه نتاع فيسبوك لايت على iOS وهي تركيا. من المنتظر انه قبل نهايه العام هذا الفيرسيون هذه باش تعرف طريقها للعديد من الاسواق الاخرى. ايتيك خدت للاخر نتاعها. شكرا لكم، نتقابلوا معكم ان شاء الله نهار السبت مع حلقه جديده واخبار تكنولوجيه جديده. توا موعد جديد زاد مع مينوت اورانج بيزنس. في الامان. مرحبا بكم في موعد جديد نحكيو فيه على الكلاود. كنا سمعنا بالكلاود وين اون ستوك لي فوتو لي فيديو لي دوني، اما الكلاود اكبر من هذا الكل. ومعنا اليوم سامي اكسبير اورانج كلاود بور بلوس دو ديتاي. عسلامة مهدي. اليوم pour stocker les données نتاع الشركة لازمنا des serveurs et parfois beaucoup de serveurs. واللي يقول serveur يقول investissement à l'achat, installation de matériel, entretien, maintenance وغيره. وباش تدخل على les fichiers لازم تكون في الشركة. Et que nous propose Orange en ce sens؟ مع بزنس كلاود نتاع اورانج هذا كل تنساه، على خاطر نوفروا لك كل شيء en un temps record وبأقل التكاليف. En fait الشركة تولي عندها un serveur virtuel sécurisé من غير investissement في l'équipement pour stocker les données نتاعها، وتنجم زاده تجري كل شيء à distance وتوصل les données اللي تحب عليهم الكل en quelques clics. اما الشركات الكل مش كيف كل شركة عندها des besoins spécifiques. Justement الشركات ينجموا يختاروا la capacité de leur cloud et la faire évoluer selon leurs besoins والخلاص mensuel، والحاجة هذيا باش تخليهم ينقصوا بصفة كبيرة في التكاليف. كان نعملوا حوسة صغيرة معناها اليوم en optant pour les solutions business cloud d'Orange, on dispose d'un serveur virtuel sécurisé qui nous épargne hardware, matériel رزين وغالي ونجموا نتحكموا فيه à distance. Exactement. Merci beaucoup Sami. كانت هذه l'essentiel pour votre entreprise. À très bientôt. Orange. أورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج، ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبوا.